حرامية قاعدة بأرض الديار. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا شو بدك هلا؟ بدي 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 المفتاح، ضروري بدي الباب. إيه، بركي فات حرامي. بده يفوت الحرامي، شو بده يسرق؟ في عنا شيء ينسرق؟ مو ضروري يسرق، بيعمل له شي شغله ثانية، ما بتعرف البني ادم شو بيطلع معه بالعتمه. وانت ضروري تحطي المفتاح بعبك؟ لك خوفتني، ضروري انت كمان مثل الحرامية. ايه ما بدي ازعجك. لك ازعجني، ارعبني، بس لا تجيب لي الجلطة، روش على الضوء. شو هاد؟ بلاقيك لابس، وين رايح بهالليالي ابو طمزه؟ أنا اشتقت لأختي أم رويد، قلت لحالي بروح لعندها لأنه اشتقت لها كثير هي وأولادها. هلا بنصاص الليالي؟ بيكونوا سهرانين لأنه عندها ثلاث أولاد عم يقدموا بكالوريا، ما بيناموا. اللي خايف. شوفي بورا، أنا واحد درويش طوال عمري الحيط الحيط، يا ربي السترة، أنا ما بدي بآخر عمري اتشرشر. لك بس بدي افهم على ايش خايف؟ شغل ما عم تشتغل يروح عليك، اما من باقي الجهات خالص كازا. لا تهديني، مو بس انا خايف، الكل خايف. لك شي مرة كون رجال، خليني اجبر حالي احترمك، عبيلي عيني، خليني ارفع راسي فيك. صدقني املي بهذه الحياة ارفع راسي واقول جوزي. ليش الله مو موفقني برجال ما بعرف؟ ليش هداك كان نفس الشيء؟ كمان لا بحل ولا بيربط. هداك؟ مين هداك؟ ابوه الاولاد. كان بحار، طول عمري اسمع فيه قبل ما اتجوزه، ما شفته ولا مرة. اجا بنهارين خطبني وتجوزني وسافر على البحر، رجع وانا نفس بديع، قعد 6 ساعات وراح ما عاد رجع، وعلى اثرهم انجبت غادة. ما عرفتوا شو صار معه؟ آخ، ناس بيقولوا غرق عند راس الرجع، ناس بيقولوا غير اسمه وتجوز وحدة غنية، ناس بيقولوا تجوز وحدة من آكلة لحوم البشر، أكلته بعد ما خلفت له جوزوا لها. خلص من هلا ورايح اعتبريني رجال، اعطيني مي. من هلا بلشت تتأمر؟ لا بس ما بعرف ليش زلعوني مطقطق، نشفان كل حلقي. اعطيني المفتاح. لك ليش غيرت رأيك؟ لا لا بس واصل لهون وراجع. خود محي. وي.